اشتريت شوكليت وراح اهلهل واطشه بالشارع. على مقتل هذا الارهابي خامنائي حسن نصر الله سليماني والمهندس، وان شاء الله يتبعوهم الحشد وغير الحشد والفصائل، وتفرح كل ام واب عراقي عراقية على اولادهم من حرب العراق الايرانية ورا 2003 بالتفجيرات وبكل شيء والاغتيالات والطائفية اللي قتلوهم الابرياء اللي عثوا كل شيء حي بهذا البلد، والرحمة والشهداء لكل الابرياء ولكل الشعوب العربية اللي عانت بسبب ايران وخامنائي ورفيق الحريري والشعوب العربية والسوريه وكل الناس. ان شاء الله يقضون على هذا النظام الارهابي اللي يمول خلايا نايمة بكل العالم. طشرت الشكليت على موت خامنائي قبر. هذا الشكليت هذا.